السلام عليكم إخواني أخواتي أعزائي المشاهدين، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة. القضية ديال اليوم ديال واحد الشاب، هذا الشاب كان من نواحي ديال تطوان، وهذا الشاب هذا أنا كان في العمر ديالو ما بين 24 26 عام. هذا الوليد هذا كان كيتحرك، كان كيخدم. شنو هي الخدمة ديالو؟ الخدمة ديالو أنه كان كيجيب الذهب من سبتة وكيدخلو هنا المغرب وكيفرقوا على الذهيبيه، تطوان، طنجه، كازا، الرباط، قنيطره، كيفرق على بزاف ديال الذهيبيه. وهاد الخدمة هذه فيها الفلوس، الذهب فيه الفلوس بلا هاد ديال سبته. اما هو كان كيجيب واحد الكمية من سبته وكيدخلو لهنا وكيبدا يفرق، كيبيع لهذا يبيع لهذا يبيع بالجملة. دار فلوس من هاد الذهب هذا، وضرب واحد المدة اللي هي طويلة وتزوج، دار الدويره ديالو، دار وليداتو، زكى راسو كما قلنا، ودار الفلوس. من بعد فكر انه يحيد هاد الخدمة هادي ويدير شي خدمة اللي بقى فيها ما يتحرك، ما يبقاش يمشي هوك يدوز هوك يجري هوك يجري هوك. اش فكر هنا؟ فكر انه شرا واحد العمارة كاملة، شرا فيها المواقز، وهذوك المواقز دار فيهم واحد القهوة، دار واحد القهوة كبيرة، صلحها قادها، قهوة زوينة اللهم بارك، ودار الخدامة وبقى خدام، بقى خدام في هذيك القهوة. هو جالس في القهوة مقابل la caisse، يتخلص من عند هذا يتخلص من عند هذا، وعنده اللي كيتسخر، عنده البارمان اللي كي يقاد القهوة، يقاد هادي يقاد هادي. المهم كلشي غادي عنده هو هذا، كلشي مزيان. دازت واحد المدة، واحد النهار في القهوة نيت كيجي عنده واحد الولد، هاد الولد باغي يخدم، جا كيقلب على خدمة، جا عنده السلام عليكم. وعليكم السلام. قال لي واش خاصكم شي خدام؟ قال لي اش كتعرف دير؟ قال لي ندير كلشي اللي عطيتي لي ندير، نتسخر نطيب، اللي عطيتيها ليا نديرها. فين كتسكن؟ قال له انا كنسكن في النواحي ديال بني ملال، من نواحي ديال بني ملال، وجيت كنقلب على خدمة هنا في تطوان. قال لي مرحبا بك. دخلو يخدم، دخلو للكوزينه كيغسل المواعن. بقى داك الوليد كيغسل في المواعن تقريبا واحد المدة. من بعد الدري شافو ناضي وشافو كيخدم والخدمة ديالو متقونه، قال لي اش غدير؟ غتخرج انت من الكوزينة وغدوز تولي تسربي. رجعو سرباي، وبقى كيسربي داك الدري، بقى اليوم غدا كيسربي الدري، خدمته متقونه، هو عا كيشوف فيه خدمته زوينة، خدمته متقونه، ما كيغلط ما كينسى ما والو، وكيعجب حتى الناس اللي كيسربي ليهم. شافوا وعرفوا انه دري كفء وخدام ومعقول. واحد النهار قال لي اش غدير؟ شي انت خدمتك ماشي تما، انت بنتي لي كتخدم وبنتي لي تبارك الله خفيف وعقلك خفيف، اش غدير؟ غادي تقابل ليا la caisse. صافي صافي. بعد ما عطاه la caisse الدري ولا كيولي شاد الفلوس. كان كيكون معاه تما في القهوة بعض المرات وكيسولو، مثلا كيبغي ديك نقولو كيبغي يقلقلو، هاد الهضرة هادي بالعامية ديالنا كيبغي يقلقلو، كيقول لي منين انت؟ كيقول لي بني ملال. كيسكت عاوتاني كيبقى هكذا، شحال في عمرك؟ عمري قدا وقدا. فين كتسكن؟ كيبغي ولكن الدري كان كيقول لي انا من بني ملال. بقى معاه، بقى مقابل ليه la caisse، اليوم غدا اليوم غدا. شاف الدري حساب عنده هو هذاك، كلشي غادي هو هذاك، ما كيسرق ما كينقص ما كيدي ما حتى حاجة. فكر هذا الراجل هذا اش قال؟ قال واحد النهار انا غادي نمشي نريح في الدار، وبغى يقابل وياه على الجامع، يخرج وليداتو، يسافر هنا يدور هنا. وهذاك الدري قال لي شوف انت القهوة انت اللي غتولي تتصرف فيها، انت غتولي تخرج الدراري، انت اللي تولي تدخلهم، انت اللي تولي تخلصهم، انت اللي تولي تجيب السلعة، انت اللي تولي تقيس السلعة، انت اللي غتولي دير كلشي. صافي صافي. خلاه مكلف بالقهوة. الراجل في الفيلا ديالو اولا في الدار ديالو، يخرج مع وليداتو، يدور هنا يدور هنا. مني كيسالي الولد الشهر كيجمع ديك الفلوس، يجمع الحساب، يجمع كلشي، وكيمشي عنده للدار، كيمشي عنده تا للدار، كيدخلو يجلس هو وياه وكيبدا يتحاسب معاه، ها شحال جبت، ها شحال كذا، ها شحال درنا، ها شحال كذا، ها شحال كذا، ها شحال كذا، وها الفلوس ديالك. كيحسب الراجل كيلقى داكشي مدفوع، يقول له تبارك الله عليك. دري. كما نقولوا ما كانش كيسرق، ما كانش يدو خفيفة، كان خدام نيشان. دازت الايام على هاد الحساب هذا، كان كيجمع الفلوس، من بعد يجي يتحاسبوا وياه، مرة في 15 يوم، مرة في السيمانة، مرة على حساب هو امتاش كيبغي الحساب. داز واحد المدة، واحد النهار جاب ليه الحساب، جاب ليه الفلوس، جاب ليه كل شيء، واش كان عيد ولا شي حاجة. المهم جا عنده هو ودخل عنده للدار ودخلو، جلس هو في الدار وحسن معاه وكل شيء. قال لي ودي انا دابا راه خصني نمشي، فين غتمشي في هذا الليل هذا؟ ديك الساعة كان الليل. قال فين غتمشي؟ قال له ودي راه غادي نمشي للدار شوفهم وكذا وهادي ونرجع. قال له ودي دابا الليل عليك، بقى هنا. قال لي حتى الصباح ونوض بكري نديك معايا نوصلك نحطك في المحطة وديك الساعة سير، اما دابا فين غتمشي والطاكسي ما كاينش والمركوب ما كاينش وغتبقى تسنى وكذا وهادي. بقى حتى الصباح بات هنا والغد ليه يحن الله. قال لي واخا. بات داك الدري، بات معاه في الدار، تعشاو كلاو شربوا، وراه فين تنعس. قال لها فين تنعس، فين كذا فين كذا، ونعس. وهما طلعوا ينعسوا الفوق. الدري من وصل ديك 2 3 ديال الليل جاه الشيطان، جا داك الشيطان ديالو بدا كيقول ليه هنا راه كاين الذهب، هنا كاين الفلوس، هنا كاين المجوهرات، واش تبغي تبقى ديما خدام عندو؟ نوض قلب على راسك. الدري صافي جا هذاك الوسواس، صافي كاين الذهب كاين الفلوس كاين كذا، غندي غنكذا هادي، صافي عيني عماو. ناض مشى للكوزينه، قلب على واحد الموس اللي هو كبير، وبدا كيقلب على الناس فين ناعسين. اول حاجة داز ليها هو البيت ديال الدراري اللي كانت ناعسه فيه بنيه وليد صغار. شد البنت الاولى كيشد لها فمها، كيسد لها فمها باش ما تدويش، وكيدوز عليها. شد الدري سد لي فمو دوز عليهم بجوج، هو كيسد لي فمو وكيدوز عليه كيذبحهم. من بعد ما سال منهم بدون غوت كيطلع، طلع فوق فين كاين اب والزوجة ديالو. هنا هو بدا بالزوج هو الاول، مع طلع حل الباب بشوية ودخل، شد الراجل شد ليه فمو بحال الموك ودوز عليه. الوقت يدوز عليه بحال فركل، المراة حسات بشي حاجة، بقات اللي بغات تنوض كذلك كتبقى مقلوبة، شدت ليه سد ليه فمها ودوز عليها، يعني ذبحهم بربعه. من يذبحهم هز واحد الصاك، قلب على الذهب، قلب على الفلوس، قلب على اي حاجة اللي غالية وصغيره، ودار في داك الصاك وهز الصاك وزاد ومشى بحالته، وخلى الدار هكاك سد وزاد، ما تسوقوا حتى شي واحد، ما شافوا حتى شي واحد، وبقات هذيك الجريمة. مشى الدري مشى كما قال كان غادي مسافر، مشى سافر، وهذوك الناس بقاو في الدار، بقاو في الدار تقريبا واحد 3 ايام او 4 ايام اللي حتى عطاو الريحة. الناس عدا شكاو، جاو السلطات، جاو كذا، فتحوا الدار هذيك يلقاو جريمة بشعة، 4 ديال الضحايا مذبوحين. قلبوا على شي ادلة، قلبوا على هادي، قلب على هادي، سول هنا ما سول هنا، حقا كان خدام مع واحد الوالد شنو سميتو فين ساكن ما عرفو حتى شي واحد، عندو شي la carte ما عندوش، ومشات الجريمة ضد واحد ها كيدير ها كيدير كان خدام معاه، فينا هو الله اعلم. دازت واحد المدة ديال البحث ما لقاوش شي جديد، الجثات سلموا للاهل ديالهم، دفنوا بحال نقولوا جريمة ماشي تسدات ولكن جديد ما كاينش. ودازت المدة، دازت واحد المدة تقريبا ايام وايام طويلة، لحتى لواحد النهار كان واحد الراجل، هذا الراجل من كازا، حتى هو دهيبي، كان دهيبي، وهذا الراجل كان كيمشي للسراغنه، كان تما صحابو اصدقاء ديالو كيمشي عندهم، كيحيي معاهم سهلة الرحيم، يهضر معاهم، يخرج معاهم كذا هادي. هو كان في كازا عنده المحل ديال الذهب في كازا. واحد النهار قال للزوجة ديالو راه نمشيو للسراغنه نضربو شي دويره وكذا وهادي وهادي. فعلا هز الزوجة ديالو ومشاو للسراغنه، مشاو يضربوا دويره ويجيو، مشاو وصلوا بداو كيدوروا، دور من هنا دخل من هنا دخل من هنا، الا توصلوا عند واحد مول الذهب. هذاك مول الذهب ماشي هو وصلوا عنده، هما كانوا غاديين عنده. علاش؟ لانه كان كيعرفوا داك الذهبي، كيعرفوا بعضياتهم. مشى عنده اهلا فلان لاباس بخير كذا هادي. المراة ديالو بقات كتشوف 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 كتشوف، ويبان لي واحد المصحف، مصحف ديال الذهب. عارفين نتوما المصحف ديال الذهب راه كيكون شي حاجة ثقيلة. وكيتصايب تحت الطلب، ماشي كيصايبوا الذهيبي ويحطوا يبيعوا، لا، كتجي عند شي صواغ كتقول لي بغيت واحد المصحف وها بالاسم كذا وكذا وهادي وهادي وهادي، هذاك المصحف تحت الطلب، ولكن هو كان محطوط عند هذاك الذهيبي كيتباع. شافت هذيك المراة قالت ليه مد هذاك نشوفو، مدوا ليها، بدات كتشوف فيه كذا هادي، ولقات فيه واحد الاسماء مكتوبين. قالت الراجل بغيت هذا، واش متاكدة عجبك؟ قالت لي بغيتو، شحال هذا؟ عبر قدا وقدا كذا، هادي شحال هادي، هاك الله يعاون. خداوه ومن بعد كملوا ديك الدورة ديالهم، داروا شوية، من بعد رجعوا بحالياتهم لكازا. رجعوا لكازا عادي، دازت واحد المدة اللي هي واحد الاسبوع او لا 10 ايام. هذيك المراة قالت للزوج ديالها بغينا نبدلوا هاد السميات اللي فيه، بغينا نديروا السمية ديالي وديالك، هي عادي. هذاك الراجل شد هذاك المصحف ودار واحد السواق صاحبه كيعرفو حتى هو، دا عنده فلان السلام عليكم، قال لي ودي هاد المصحف راه بغيت نحيد منه هاد الاسماء وبغيت ندير فيه واحد الاسماء اخرين. السواق بطبيعة الحال كيكون عنده طلبات اخرين، عنده ناس قبل من هذاك الشيء بالدور. قال لي واخا، حطوا واحد الجيه وقال له صافي واحد المدة ورجع عندي. دازت المدة، داك الراجل من وصل لهداك المصحف هزو بدا كيشوف فيه، كيشوف كيشوف كيشوف، كيلقى داك المصحف هو اللي ناقشو، هو النيت. كيشوف السمية كيتفكر هذا ديال فلان. عيط على هذاك مول المصحف، عيط ليه، قال له فلان، قال له تجي عندي دابا. جا عنده قال لي هذا المصحف منين جبتيه؟ قال له ودي هذا شريته من سراغنا. واش متاكد؟ قال ليه متاكد. وقال لي هذا عرفتي ديال من؟ قال ليه لا. قال لي هذا ديال فلان اللي مات مقتول هو ومرته وولادو. اش كتقول؟ قال لي هذا الشيء اللي نقول لك. الاخر داك الذهيبي ما قاد، داك السواق ما قاد على مشاكل، عيط على البوليس، هو وداك الذهيبي بجوجهم عيطوا على البوليس. جاو البوليس، اش كاين ما كاين؟ قال لهم ودي هذا المصحف راه جابوا لي هذا السيد وباغي ينقشو ويدير فيه الاسم ديالو هو والزوج ديالو، ولكن هذا المصحف ديال فلان اللي كان مات مقتول. راه نشوف. قال لي واش متاكد؟ متاكد. قال لي انت منين شريتي هذا؟ قال ودي انا شريته من السراغنه. منين؟ من المحل الفلاني. واش تعقل عليه؟ قالوا نعقل عليه ونعرفو. متاكد؟ قال ليه متاكد. هزوا ذاك الراجل ومشاو داروا التواصلات ديالهم ما بين النيابة العامة وما بين البوليس ديال تما وكذا وهادي، باش في اطار المساعدة القانونية ديال هذا البحث. ومشاو لقلعه السراغنه، مشاو السراغنه كما قلنا، ومشاو نيشان عند داك الذهيبي. وصلوا عنده، السلام عليكم. وعليكم السلام. جبدوا هذاك المصحف وراوه ليه، قالوا لي هذا ديالك؟ قال لهم ايه ديالي. قال لي بعتي لهذا؟ بعتيه. منين جاك انت؟ قال لهم ودي انا شريته. منين شريتيه؟ شريته من عند واحد فلان. عطينا ال reçu ديالو. قال له ما عنديش ال reçu ديالو. وكيفاش شريتي انت؟ يعني شاري المسروق. هاد الذهيبي تا هو غيصدق مورط، شاري المسروق. من عند من شريتيه؟ كيقول لهم انا شريته من عند واحد فلان وها هو راه مخلي لي الفوتوكوبي ديال la carte ديالو. مزيان. قالوا ليه مزيان، هذه مزيانه، ولكن انت راك شاري المسروق، ما كاين لا فوتوكوبي ولا والو. المهم عطينا ديك الفوتوكوبي، عطاهم ديك الفوتوكوبي واعتقلوا الراجل هذاك الذهيبي، اعتقلوه لانه حتى هو صدق داخل في شراء المسروق والذهب راه صعيب. اعتقلوه وداو معاهم وشافوا داك العنوان ديال داك الولد ولقاوه ومشاو لذاك العنوان ودقوا على الدري وشدوه في دارهم ولقاوه، شدوه داروا اليمين وطلعوه، وطلعوه كيقلبوا في البيت ديالو. لما طلعوا كيقلبوا في البيت ديالو كيلقاو عنده باقي، عنده الذهب، عنده فلوس، يعني كاين أدلة ضد هاد الشاب هذا. شدوه، هزت الأدلة، صوروه وجابوه معاهم الكوميسارية. جاو معاهم الكوميسارية وبداو معاه البحث. هاد المصحف منين جاك؟ قال لهم سرقته. منين؟ سرقته من واحد المكان كذا كذا. قال له شوف لا ما تقطع وتهود علينا، هاد المصحف راه ديال فلان اللي كان مات في المكان الفلاني، هو وولادو ماتوا مقتولين، واش تعرفيه ولا ما تعرفيش؟ قال لهم لا ما كنعرفش شي واحد، انا عمرني ما مشيت تم. قالوا لي واخا. انتقلوا به لكازا، جابوه لكازا ودخلوه للكوميساريه وعيطوا على اللي كانوا معاه في القهوة، عيطوا على اللي كانوا معاه في القهوة وجابوهم. قال لهم غنوريكم واحد الولد وقولوا لنا واش هذا هو اللي كان خدام معاكم. قالوا لي واخا. دخلوا شافوه قالوا هو هذا. الاخر قالوا واش متاكدين؟ متاكدين. سيني من هنا سينا زادوا حاليات. هنا قالوا لي شوف حنا دابا رجنا سميتو وراه كاين شهود بانك كنتي خدام معاه. حتى النهار اللي غتوقع فيه الجريمة، وهذيك النهار كنتي معول انك غادي تسافر. اش كتقول في هذا الشيء دابا؟ بلا ما نتعاملوا معك واحد المعاملة اللي ماشي هذيك، قول لنا شنو اللي كاين. السيد مني شافوا انه ما باغيش يعترف وكنقولوا زعما داير فيها واعر، شدوه دخلوه للبنيقه. تباركم عارفين البوليس ما معهمش اللعب، خاص la PJ يا تقول ما عندكش حل ثاني. شدوه رطبوا ليه ظهره مزيان، ولا يزاوق ويطلب صافي انا مزاوق، انا نقول انا كذا. قالوا لي قول لينا، بدا كيقول ليهم داكشي اللي قلنا. السيد تاق فيه، دخلوا للدار، والسيد جاه ديك الفكرة ديال انه يقتل وياخذ داك الذهب وياخذ فلوس كذا، وبالفعل ذبحهم وخذا الذهب خذا الفلوس ومشى السراغنه، وهو ماشي من بني ملال، وقال لهم انا من بني ملال، هو راه من السراغنه. ومشى وبدا كيبيع بشوية بشوية، باع مصحف كيقضي به، ويدوز مده عاوتاني يبيع شي حاجة اخرى لواحد اخر وكذا وهادي وهادي. هاد القضية هادي باش ما يتكشفش. عمروا ليه المسائل ديالو، عمروا ليه المحضر وطلعوه وتحكم بالاعدام، لان الجريمة اللي دار جريمة بشعة، باش تذبح 4 ديال الناس وتزيد تسرق. انا فتي واحد الحاجة ليا بزاف علاش عطاوه الاعدام. اما بالنسبة للذهيبي اللي تورط معاه تا هو في شراء المسروق، هذاك تحكم 5 سنين، 5 سنين ومشى للحبس، طلعوه للحبس وبقى كيقضي بالعقوبة ديالو. وفي الحبس هاد الذهيبي هذا في الحبس، شوف الا درتي شي حاجة مثلا نقولوا كتسرق او لا كتشري المسروق او المهم عندك شي فساد، عرف ان ربي غادي يخلصك عليه من واحد الجهة، ما تحش. هاد الراجل هذا ملي دخل الحبس هو ذهيبي، تلاقى مع واحد مشدود في الحبس حتى هو محكوم ب10 سنين. هاد الراجل اش كيدير؟ هاد الراجل مشعوذ، كيشري العظام البشرية وكيبيعو يبيع المشعوذين اللي كيسحروا يفرقوا هذا، كيقول لك نجمعوا هذا ونديروا هذا ونشافيو هذا، داكشي ديال الشعوذة. كيشري هو هاد العظام وكيعاود يبيع فيهم، وبقى كيدوي وياه فين كتشري، فين كتبيع، فين كذا، اشنو كديروا بيهم، شكون العيالات اللي كيجيبوا لك هادشي ولا شكون كذا وهادي. بقى كيعاود لي هو، كيعاود لي كتجيب لي فلانه كذا، هاد فلانه هادي، هاد فلانه، هاد كذا، هاد كذا، هاد هادي. ومن بين هاد النساء اللي جبد لي هاد المشعوذ شكون؟ جبد ليه الزوجة ديالو، الزوجة ديال هاد مول الذهب. اش كانت كدير؟ كانت هي كتمشي كتنبش القبور، كتجبد دوك العظام وكتبيعهم لهداك المشعوذ. والراجل ما كانش عارف وبقى كيسول فيه وكيزيد كدا، هاد فلانه كي كدا كدا، فين كتسكن، فين كذا، فين هادي، فين هادي، فين هادي، حتى كيلقى الزوجة ديالو حتى هي مع المشعوذين. شوف درتي واحد الذنب في واحد الجهة غادي تخلص من واحد الجهة. شوف هاد القضية هادي فين وصلات. اما الاخر فمشى راه كيقضي في العقوبة ديالو اللي هي الاعدام، ورزا دوك العائلة اللي هي كاملة، وداك الراجل ما دار فيه غير الثقة. ها الثقة هي اللي دارت هادشي كامل، لو انه ما تاقش ما كانش يدخلو للدار، ما كانش يخلي له القهوة، هو تاق فيه ودخلو للدار وتهلا فيه، في الاخير جازاه بالاعدام، اعدمهم. يعني باش تشد واحد دير له هكا تسد ليه باش ما يغوتش ودوز عليه، هذيك راها اعدام، اعدام وما عندوش الرحمة. علاش الثقة؟ الثقة خاصها تكون في اهل الثقة. شي واحد ما كتعرفيش كتقول لا راه ثيق، هذيك هادشي ما هاد الوقت هذا صعيب دير الثقة في شي واحد، صعيب صعيب باش دير الثقة في واحد وانت ما عارفيش، انت ما عارفش حتى الهوية ديالو الحقيقية، ما عارفهاش. يعرف الهوية ديالو الحقيقية فين كيسكن، ولد من، بواه راه باين، خوتو باينين، عائلته باينة، نقولوا ماشي هو، انت ما عارفيش حتى شكون هو ولا منين جاو، ودرتي فيه الثقة ودخلتيه لدارك ووسط ولادك، ما عرفتي واش قتال واش مجرم واش كذا. الغلط هو هذا. وعلى كل الله يرحمهم، دابا راهم في دار الحق، الله يرحمهم. والاخر راه في الحبس كيقضي في العقوبة ديالو. وكانت هذه القضية ديال اليوم، نتمنى تكون عجباتكم، ونتمنى نكون حكيتها بالطريقة اللي تناسبكم. وكنبغي نقول اي واحد شاف القناة لاول مرة، كنبغي نقول لكم انكم ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس وتخلي معكم شي تعليق او شي لايك كدعم لينا باش نستمروا ان شاء الله. اذا شكرا على المتابعة، ونتلاقاو في حلقة جديدة ان شاء الله، والسلام عليكم.